السلام عليكم. كنتمسي مدام سفياني فتيحه من الساكنه ديال مدينه سلا، مسيره شركه في حي اكدان الرباط سفياني خدمات. اولا قبل ما نبدا الحوار ديالي معكم كنتوجه بالشكر الخالص للطاقم ديال الصفحه ديال سلا مدينتي اللي تكرم علينا اليوم وجعلنا حتى المدينه الرباط باش يعطي واحد الفكره على نوع الخدمات اللي كتقدمهم الشركه ديال سفياني خدمات. دونك الان غادي نعطيكم فكره على نوع الخدمات اللي كتقدمها الشركه ديال سفياني خدمات. دونك لا سبيسياليتي الاولى ديالها هي الوساطه التجاريه، انترميدياسيون. هذه الوساطه التجاريه كتكمل في اننا كنتوسطوا كو سوا في عقود البيع، الشراء او الكراء. دونك حنايا مثلا كيعطينا داك لو بروموتور باغ اكزومبل او شخص اللي كيفكر انه مثلا يبيع واحد المنزل ديالو، او مثلا بروموتور اللي عنده عده شقق او عده عمارات. دونك حنايا كيعطيونا هذاك الشقق ديالهم مثلا كو سوا هذاك لو بروموتور او شخص عادي كنقولوا بارتيكولير. حنايا كنشدو هذاك لو بيان ديالو كو سوا عنده بلوزيور بيان او بيان ان سول بيان، وكنديرو في المواقع ديال التواصل الاجتماعي اللي كنخدموا عليهم عده مواقع اللي هي جد مهمه وجد معروفه. داكوغ، وعندنا قنوات ديالنا قناه ديال اليوتيوب اوسي. دونك كناخذوا داك لو بيان كنقوموا بالتسويق ديالو على جميع المواقع الاجتماعيه اللي كتشتغل عليها الشركه ديال سفياني خدمات. هذا الشيء بالنسبه للشراء. نفس الشيء كنمشيو بالنسبه للكراء، كيعطينا عاود هذاك لو بارتيكولير او ناس مثلا واحد الانسان اللي كيكون سورتو هنايا في لازون ديال الغابه كو سوا ديال الجامع، اوسيون، حي الرياض، اكدال، حسان. هادو سو سون دي كارتيي فار يعني اللي مطلوبين كيكونوا. دونك كتلقى فيهم بلوزيور انفستيسور، كتكون مثلا عنده عماره كلها كتكرا. دونك حنا اش كنديرو كيعطينا مثلا داك العماره، كاينين جوج ديال الاشكال ديال التعامل معهم مع هاد المستثمرين. الشكل الاول هو ان كيدير معنا عقد تسيير، وحنا كنتكلفوا له كل ما هو كراء، ليتي جوريديك، يعني حتى اون كادو بروبليم مع واحد لو كليون مثلا حنا اللي كندخلوا، حنا اللي كان المحامي ديالنا كنتعاملوا يعني كنحلوا جميع المشاكل. كان بروبليم دو بايمون ولا دا كله يعني كنبداو هذاك لي بريستاسيون من الاول ديالهم حتى الاخر ديالهم. او مثلا كتكون الخدمه ديالنا يعني كتقتصر غير على داك الوساطه، كنكريو داك المحل وكنتقاضاو الاجر ديالنا، هو كيتكلف بجميع يعني لي بريستاسيون الاخرين، هو اللي كيقوم بهم. بارفوا كيكون داك الانفستيسور عنده محامي ديالو، عنده ناس ديالو. دونك حنا ما كندخلوش، حنا كناخذوا داك الاجر ديالنا ديال الوساطه وصافي. وطبعا رغم تواجدي يعني بالمدينه ديال الرباط نظرا لان ليها الكثير ديال الطلب ويعني كنشتغلوا بنزين، ولكن هذا ماشي معناه انني ما كنخدمش في مدن اخرى، حيث انني كنقوم بالتسيير بعض المرات ديال الشقق اللي كاينه حتى في الشمال. بالنسبه للناس اللي كتبغي تصيف، مدينه سلا هي كنشتغل عليها، يعني كنخدم مع دي بروموتور اللي عندهم دي سيمابل، وانا ملي كنخدم معاهم كنديرو انا لو بيرو دو فونت ديالهم، وتنحط يعني واحد لو كوميرسيال ديالي، وكنقوم انا بالتسويق ديال هذيك الشقق ديالهم على المواقع ديالنا ديال التواصل الاجتماعي، وقابل بيان سور واحد العموله اللي حنايا كنحددوها معاه في الاول، وكتكون عندنا ليكسكلوزيفيتي في هذوك العمارات ديالو. وما عنديش يعني اعتراض، كنخدم على جميع المدن ماشي ديال المغرب، حيث ان الشخص يعني اللي لجأ ليا دائما كيلقى عندي بيان سور هذاك الحل المشاكل ديالو. بالاضافه لهذا الشيء يعني كنرافق الناس والزبناء ديالي حتى في يعني في لو كونساي، في الاستشارات القانونيه، يعني اي مشكل يواجهه يعني الشخص مع مثلا هذاك لو بروبريتير سواء في البيع، الشراء او الكراء، كتلقاني دائما انا كنبدا مع لا بريستاسيون الاول حتى الاخر. يعني حتى الناس اللي كتبغي تغيزيلي واحد الكونطرا كما كانت، او كيكون ان ديزيستوبون من اي نوع من الانواع، سورتو هاد لي ليتيج كنوقعوا فيها يعني غير في اون تيرم دو لوكاسيون، كتلقى
كتلقاني يعني دائما يعني تنتبع تندير الكونساي لهذاك الشخص ولهذاك الزبون. دونك رغم انني يعني بديت المشروع في مدينه الرباط وانا يعني موسعه يعني النشاطات ديالي على جل مدينه الرباط، هذا ماشي معنى انني كنفكر بما انني انا بنت سلا وعندي يعني ناس بزاف كنعرفهم، ناس ديالي ترعرعت معاهم، سيرتو انني كنت بنت المدينه القديمه وترعرعت معاهم، وكاين ناس اللي قريت معاهم وكيتصلوا بيا بزاف وكيبغيوني يعني كيبغيو يستافدوا من الخدمات ديال سفياني خدمات. فانا ان شاء الله كنفكر في القريب العاجل انني يكون عندنا واحد الفرع في مدينه سلا ان شاء الله، اللي غادي نتعاونوا به مع لي بروموتور ايموبيليي، وحتى بالنسبه للناس اللي عندهم دي بيان واخا يكونوا صغار واخا يكونوا من اي نوع، حنا ان شاء الله غادي نكونوا راه الاشاره ديالهم وغادي نتعاونوا معهم، بيسكو حنايا الناس ديال سلا وكيقدرونا كيحترمونا كما حنايا الحمد لله. السلام عليكم، معكم محمد امين شميشه، ابن ديال مديره شركه سفيني خدمات. كنرحب بكم جميع ساكنه مدينه سلا. كابن سلا ترعرعت فيها مده 18 سنه، وكنحيي تقريبا الوالده ديالي على كاع المجهودات اللي دارتها زيرو. اذا كما كتعرفوا كاي انسان تيقلب على تطور، الوالده ديالي بدات بحال هكا ازيرو في الاول، بدات تتقاتل بوحدها، كتبني الطريق لراسها وولدها والعائله كامله، حتى ان شاء الله وصلت لواحد المكانه اللي تتشرف بالعائله ديالنا وكلشي، وتنتمنى لها الخير كامل ان شاء الله. وتنشكر الطاقم ديال سلامه مدينتي. شكرا لكم. كنتعامل صراحه مع مدام فتيحه باسكو الخدمه ديالها زوينه بزاف. بون من هذه 3 ans تقريبا انا كنتعامل معها، عندها لو سيرفيس توب. في الاول باش يلاه جيت كنقلب على اللوكال، خرجت لي زعما دارت لي اون تورني في الرباط كامل تقريبا. اي ملي كيتم عندها بقات لي سويدي، اشاف كتعيط ليا محتاج شي حاجه، خاصك شي حاجه، نهضر لك مع مدير الا ناقصه شي حاجه. دونك حتى لدابا فين وصلت لا ريزيلياسيون، وصراحه تعاملت معايا مزيان بزاف. انا كنجي عند مدام فتيحه لاجونس ديالهم زعما الصراحه غير غادير. انا جربت السيرفيس ديال بليزيور اجونس، انا مشيت ما كانش لو سيرفيس زعما اوتوب. جيت عند مدام فتيحه جيت تري ساتيسفيت، دارت لي واحد لا تورني وراتني بزاف ديال لي لوكو، دونك جافي ان لارج شوا. ابخي كريت من عندها، مي الحمد لله بيسكو انا عندي ان سونتر دو بوتي، يعني خاصني بليزيور ايتاب ديال لوتوريزاسيون اي تو، والصراحه بقات معايا جوسكو بو. يعني اي حاجه كنحتاجها، اي حاجه زعما كنحتاج لها، كنبغي لي استشاره في اي حاجه، زعما صراحه ان كود تليفون ريبون سور بلاص. زعما تبارك الله عليها، ريان ادير، تبارك الله عليها، ما شاء الله عليها.